بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتي خواتاتي، تبارك الله عليكم. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. الرحلة ديالنا هذه المرة غتكون بعيدة على مدينة الناظور بحوالي 400 كيلومتر. غاديين إن شاء الله للحمامة البيضاء، تطوان والنواحي. انطلقنا كالعادة من مدينة الناظور، ولكن هذه المرة الانطلاقة كانت قبل غروب الشمس بقليل، والتصوير بالليل غادي يكون ضعيف حتى نوصلوا ان شاء الله ونصور لكم. تبارك الله عليكم. وصلنا بحمد الله لمدينة مارتيل ونعسنا فيها. دابا غادي نتحركوا باش نمشيو لمدينة المضيق ونصور لكم المشاهد اللي جات في الطريق ديالنا. بالمناسبة هذا الفيديو ما كانش مقرر باش يتسجل، ولكن قلت علاش ما نشاركش معكم واخا غير البلايص اللي كندوزو عليهم، لعلها تنال الاعجاب ديالكم. إلا كنتوا أول مرة كتشوفوا القناة ديالي رحلة موطو وعجب لكم المحتوى، اشتركوا في القناة تشجيعا لنا باش نستمروا في تصوير الرحلات، وما تنسوناش بشي دعوة صالحة. مدينة مارتيل هي مدينة صغيرة على الساحل الشمال المتوسطي للمملكة المغربية. كانت تابعة جغرافيا وتاريخيا وإداريا لمدينة تطوان قبل التأسيس ديالها كمدينة مستقلة في التسعينات. كيغلب على مارتيل الطابع السياحي، وكتميز بالشواطئ ديالها النظيفة والدافئة، كما أنها مزدهرة بسيد الأسماك. وتسمات مارتين بهذا الاسم نسبة إلى مارتين الأندلسي المسلم، وهو أحد أكبر القراصنة المجاهدين اللي كانوا كينقلوا المجاهدين للدفاع عما تبقى من الأندلس، وكان كيدعم الثورة ضد محاكم التفتيش، وكان كيقوم بإنقاذ وترحيل الأندلسيين إلى شمال المغرب والدفاع عن الشمال من الهجمات الإسبانية والبرتغالية. مدينة المضيق، وكتسمى أيضا الرينكون، وباللغة الأمازيغية ثغماف اللي المعنى ديالها الزاوية أو الركن. ومدينة المضيق أيضا ساحلية ومعروفة بجذب سياحة قوية خلال فترة الصيف، وهي قريبة من مارتيل، بيناتهم حوالي 17 كيلومتر. غادي ندخل ميناء الصيد من الداخل ونصور لكم من تما.
اللي كتشوفوه أمامكم خوتي مدينة تطوان، وكتسمى بالحمامة البيضاء. الأحياء ديالها القديمة أندلسية الطابع، وهي موجودة في منطقة الريف الكبير وفي منطقة فلاحية على ساحل البحر الأبيض المتوسط بين مرتفعات جبال ديرسا وسلسلة جبال الريف. والتاريخ ديال مدينة تطوان تاريخ قديم، والاسم ديالها موجود منذ القرن 11 الميلادي. وفي أوائل القرن 14 تعودت بناء المدينة كقلعة محصنة. كيتقال أن الهدف من البناء هو تحرير مدينة سبتة. وفي خضم الحروب تم تدمير تطوان عن آخرها من طرف الإسبان. كيبدأ التاريخ الحديث للمدينة في أواخر القرن 15 عند سقوط غرناطة 1492. عرفت مدينة تطوان مرحلة من الازدهار والنمو في شتى الميادين، وصبحت مركز لاستقبال الحضارة الأندلسية. خوتي، نتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش الضغط على زر الاعجاب واشتركوا معنا في القناة الى مازال ما اشتركتوش. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.